رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار في صحتنا وعافيتنا وبارك لنا في أخلاقنا وفي خلقنا وبارك لنا في أهلينا اللهم يا رب البيت العتيق صادق رقابنا ورقاب آبائنا ورقاب أمهاتنا ورقاب إخواننا ورقاب أخواتنا ورقاب أزواجنا ورقاب زوجاتنا ورقاب أولادنا ورقاب بناتنا ورقاب أهلينا يا عزيز ويا غفار واهدنا صراطك المستقيم صراط الذين أنعمت जिस मकसद से